إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصطفاه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله على فضله، والحمد لله على جوده، والحمد لله على كرمه وإحسانه. إخواني وأحبابي، رمضان فرصة لصلة الأرحام، رمضان فرصة أن يوقفنا على بوابة الرحم، أن نصلها كما قال عليه الصلاة والسلام أن الرحم معلقة بالعرش تقول يا ربي من وصلني فصله ومن قطعني فاقطعه. الله عز وجل أعطاها هذا المطلب العظيم بأن يصل من وصلها وأن يقطع من قطعها. فالله أن تجعل رمضان فرصة لصلة الأرحام. وقد بين عليه الصلاة والسلام أن أهل الصلة هم أهل القربى وأهل الفضل وأنهم أبرك الناس، ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المقبولين. والله أعلم، وصلى الله وبارك على نبينا محمد.